الصين تجاهلت معلومات أول طبيب حذر من كورونا. قبل شهر من ظهور فيروس كورونا، حاول الدكتور بي وين ليانغ أخصائي العيون بمستشفى ووهان المركزي تحذير زملائه من انتشار فيروس كورونا الجديد، حيث كان يعمل في مستشفى مدينة ووهان التي صنفت فيما بعد بنقطة الصفر لانطلاق الفيروس. ولاحظ 7 حالات مصابة بفيروس يعتقد أنه سارس، ويعتقد أنهم التقطوا الفيروس من سوق هوانان للمأكولات البحرية، وجرى وضعهم بالحجز الصحي بالمستشفى. في 30 من ديسمبر العام الماضي أرسل لي رسالة إلى زملائه الأطباء في مجموعة الدردشة يحذرهم من انتشار فيروس كورونا سارس، وينصحهم بارتداء ملابس واقية لتجنب العدوى، ولكنه لم يتوقع أن الفيروس الذي اكتشفه هو فيروس كورونا جديد تماما. إلا أن السلطات الصينية اتهمته بنشر الشائعات في ذلك الوقت. وبعد شهر من انتشار المرض وبعد 4 أيام جرى استدعاؤه إلى مكتب الأمن العام، حيث طلب منه التوقيع على خطاب، واتهم بالتعليقات الخاطئة ونشر الشائعات التي أزعجت النظام الاجتماعي بشدة. وجرى تحذيره رسميا إذا واصل نشاطه الغير قانوني كما وصفته السلطات الصينية. وروى لي أنه بعد أسبوع من زيارة الشرطة له كان يعالج امرأة مصابة بالزرقاء، ولم يكن يعلم إصابتها بفيروس كورونا الجديد. وفي يوم 10 من يناير بدأ بالسعال ثم أصيب بالحمى، وبعدها بيومين جرى نقله إلى المستشفى قبل أن ينقل والده إليها أيضا. ثم أعلنت الصين بعد إصابته ب10 أيام انتشار فيروس كورونا الجديد وإعلان حالة الطوارئ. نشر لي صورة له بالمستشفى بعد إصابته بالفيروس القاتل، وروى قصته على موقع التواصل الاجتماعي الصيني ويبو وفقا لموقع BBC البريطاني. وفي نهاية شهر يناير لعام 2020 نشر الدكتور نسخة من الرسالة على موقع ويبو وشرح ما حدث، واعتذرت له السلطات المحلية، لكن هذا الاعتذار جاء متأخرا إذ بدأ الفيروس في الانتشار بالفعل. تصرف الطبيب لي كان صحيحا لحماية البلاد، إلا أن السلطات لم تهتم به، ويعد هو أول من تنبأ بانتشار فيروس كورونا وحذر منه.